السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مشاهدي ومشاهدات قناة عالم أم الحلوين. نتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. واليوم غادي نديرو واحد لا فيديو على واحد المكان اللي بصراحة مكان رائع اللي يستحق أنك تمشي ليه ودي الوليدات وفي الويكاند هكا ولا شي وقيت. غادي نمشي أنا وياكم باش نشوفوا هاد المكان اللي أنا بصراحة عجبني بزاف بزاف، وفيه ما يتشاف. هو كافي وريستورون في نفس الوقت، ولكن يعني تبعوا الفيديو للأخير وغادي تحكموا نتوما بنفسكم وغادي تشوفوا هاد المكان الروعة ديالو. رغم أنه كاينة الأثمنة، ولكن كاينة الجودة ويستحق بصراحة. نتمنى هاد لا فيديو ديال اليوم يعجبكم. بالنسبة لهاد الكافي راه كاينة في عين سبع، يعني قريبة للبحر. هو مكان اللي بغى يعني الكافي لداخل راه تيجلس، واللي بغى يجلس على جنب البحر يعني تجلس والبحر قدامك. يعني مكان مريح وغزال. تبعوا معايا الفيديو الأخير إن شاء الله. أنا متأكدة أنه غادي يعجبكم. هذه هي الدخلة ديال هاد الكافي ريستورون دو فيو 360. هنايا في الدخلة تلقى هاد المكان ديال لي كلاص وديال الباتيسري. يعني الباتيسري عندهم يعني زوين، ولكن كاينه الأثمنة بصراحة. يعني راه لا مشيتي يعني يكون عوال على الأثمنة. يعني بحال هاد لاباغ هذا راه 30 درهم، يعني ديال الحلوى غير صغير. هنا هاد المكان مخصص للحوم وتتختار اللي بغيتي، وكاينه المكان يعني اللي تيشويو. غادي نوريه لكم ان شاء الله. هنايا بالنسبه اللي بغى يتغدى اللي بغى يتعشى كل شيء كاين. يعني اي حاجه بغيتيها تدوموندي عليها يعني اللحوم هنايا لا داند، يعني بالانواع ديالو. هنا هاد المكان مخصص للطنجيه وحتى الخبز ديال التيفرنوت. هنا هذا المكان ديال الطواجن، يعني طاجين باللحم طاجين بالدجاج بالحوت اللي بغيتو. هاد المكان مخصص للشواء، يعني انت كتطلب شنو بغيتي وكتعطيه لهم يشويو. وفي نفس الوقت غادي تشوفوا هاد المنظر الرائع، لا بيسين. يعني في الصيف تيكون عامر. هنا المكان ديال الاسماك وفواكه البحر. هنا فين تيطيبوا الخبز والبيتزا. يعني المكان متكامل وحتى المنظر فيه غزال. يعني الجلسة تستحق انك تمشي لهاد البلاصة. هنا تاخد الخبز سخون. ها هو الخبز. وهاد الجناح هنا تيطلع على لا بيسين. وكاين يعني المكان واسع، الفضاء كبير بزاف. كاين لا طيغاس الفوق كاين لتحت. كاين الكافي. هادشي اللي كنصور لكم دابا غير لداخل. واللي بغى هنايا هنا لداخل راه تيبقى، اللي بغى يخرج كي قلت لكم على جنب البحر. هذا هو المكان او الفضاء اللي تيطلع على البحر. يعني الجلسة فيه رائعة مع الوليدات والعائلة بصراحة. الناس ديال الدار البيضاء ما تفلتوش هاد الفرصة انكم تمشيو لهاد البلاصة لانها زوينة بزاف. وحتى الناس اللي غادي يجيو يزوروا الدار البيضاء ما فيها باس يجيو
يرتاحوا، يديروا شي جليسه في هذا الكافي. انا غير جيت ليها وعجباتني وبغيت نشاركها معكم، لان كيف تعرفت عليه انا نبغي حتى الناس اخرين يتعرفوا عليه، لان كاين شي بلايص ما تنكونوش تنعرفوهم، واخا تيكونوا حدانا. هنا كيف كتشوفوا المكان راه يعني على جنب البحر، وقت الغروب منظر رائع والبحر. والفضاء كبير يعني عائلي، فين ما حبيتي تجلس تجلس. وحتى السيرفيس فيه يعني في المستوى بصراحة، يعني من ناحية النظافة، من ناحية الجودة. وكيف تتشوفوا مادام المكان راه عامر، يعني كيدل على ان راه مزيان وتيجيو ليه الناس. هنا في الليل يعني تيشعلوا هاد الاضواء، يعني تيولي منظر اخر مع البحر واللون ديال السماء، يعني الجو رومانسي. وهاد البلاصه غادي يبغيوها بطبيعه الحال الناس اللي تيحبوا البحر والهدوء، راه غادي يجيو لهذا المكان. نتمنى ان شاء الله هذا لا فيديو يعجبكم ديال اليوم. كيف قلت لكم راه بغيت نشارك معكم يعني المكان اللي مشيت ليه وعجبني. بغيتكم اللي جا لكازا ولا اللي في كازا يجي يدير واحد الجلسه مع الوليدات مع العائله. احنا هنا مشينا مع العائله والوليدات وكنا دينا يعني واحد الكاطو ديالنا، واخا يعني ما تيقبلوش انك تجيب شي حاجه من الدار، ضروري تاخذ من عندهم. هاد الكاطو كنت صايبته للوليدات ديته معايا. يعني واخا تاخذ من عندهم، يعني تيقول لك ممنوع انك تدخل شي حاجه يعني تجيبها معاك، خاص كلشي تاخذه من عندهم. ونتمنى انكم تكونوا خديتوا فكره على هذا المكان وعجبكم لا فيديو وعجباتكم الكافي. ونتمنى انكم ما تنسونيش من اللايكات، من الضغط على الاشتراك وتفعيل الجرس اللي شاف اول مره لا فيديو وشاف اول مره القناه ديالي. وما تنسونيش من التعليق الزوينه ديالكم اللي تتحفز اننا نعطيو اكثر ويعني نديرو مجهود. وشكرا لكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو اخر، ومع تحيات عالم ام الحلوين.